سلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جبت لكم احسن fard à joues هايل، تحسوا وكانه طبيعي. OK bon، هذايا البودر. OK، اولا تحبي دير fard à joues la couleur هذه ثاني تجي les blondes، هنا ممكن تجي السمر اكثر، هنا تجي les blondes ولا même فرد برا. بصح par exemple هذاك النهار درت fond de teint يعني clair وتاع عرس وكذا، دير عليه ال rose. هذايا نديرو به على الخشم ينحي les points noirs. OK، ديري par exemple هكذا لمدة، pardon هكا لمدة، ومن بعد تنحي وتتفاجئي في كمية les points noirs اللي عندك راهي مخبية. هذا مليح لتنظيف البشرة. هذا anti-cernes حتى هو او خافي للعيوب، او انك تحبي ديريه تحت العين comme une base. مازلتي ما درت par exemple يكون عندك على حول العينين تكون عندك مثلا لون داكن، وراح تحطي ال rose clair ولا تحطي des couleurs هكا claires باهيين، mais ما يخرجولكش la couleur parce que البشرة تاعك من قبل déjà راهي داكنه. تستعملي هذا comme une base cover me up stick، ومن بعد باش تحطي ال eye shadow تاعك. OK، la marque هذه تاع bébé يعني استعمال يومي، تقدري تستعمليها في كل الايام، يعني ماركة عادية simple. Bon، عندنا هذا OK، نجربوه مع بعضنا. العروسة تاعنا كثرت الخافي العيوب، عندها ما تخفي. OK، شوفوا هنا كيفاش اللون يعني يغير لون البشرة تماما ويخفي كل les cicatrices او بقع داكنة. هذوما des crayons اللي لقيتهم هايلين comme une marque Fashion Best Color. OK، هذا في ال noir، crayon noir، ونعتلكم في فيديو من قبل المبرات يعني هايلة تستعملوها لهذا les crayons. OK، عندنا هذا ثاني. هذا في ال blanc، كي تعود العين صغيرة ونحبوا نكبروها OK نديرو هذا من تحت، كي تعود العينين الكبار نكحلو بال crayon noir، واذا كان صغيرة نديرو هكا بال crayon blanc. OK، هذا ما نعتهلكمش المرة اللي فاتت. شوفوا la marque، هذا تاع الحواجب. OK، تهزي منها la couleur وديري ترسمي الحاجب تاعك بال couleur هذه. OK، كاين حتى la couleur هذه plus foncée عليها تاع الحاجب، حتى هي تستعملها للحاجب pardon، او اني نستعمل la couleur noire. نستعملهم حتى في les tatous، par exemple تشري غير ال cover هذاك تحطيه ويكون يعني فيه ال dessin، وتحطي نتيا la couleur هذه في ال marron ولا في ال noir، تستعملي هذا ال marque. شكرا للمتابعة وفيديو جديد ان شاء الله.